الله أكبر بسم الله بسم الله بسم الله الدين مخصص بسم الله بسم الله الله أكبر بسم الله بسم الله بسم الله الدين مخصص بسم الله نصار ملكنا بسم الله بسم الله بإيدين ملكنا بسم الله بسم الله نصار ملكنا بسم الله بسم الله بإيدين ملكنا بسم الله بسم الله وأجمع المتنا بسم الله بسم الله بحي جهتنا بسم الله بسم الله وأجمع المتنا بسم الله بسم الله بحي جهتنا بسم الله بسم الله الله أكبر مجد مستكبر الله أكبر مجد مستكبر وقول يا رب النصر تكبر بسم الله الله أكبر بسم الله بسم الله بسم الله مجد مستكبر بسم الله بسم الله بسم الله الله أكبر بسم الله بسم الله. مهيطة من بني الطين مدينة الجهل المضر. يعني شوف عنوان ما يتوهش، مهيطة من بني الطين مدينة الجهل المضر. مش هطلع لك لساني زي الفريق كده عشان السعك على قفاك عشان تفهم ان ده المثلث زي ما لسعك مستر اينشتاين. لا، ده مهيط. يعني لو عارف يطلع لسان ولا يسحب لسان، سابه كده معامل هلال، بدل ما مثلث لا بقى هلال في هلال ليطط من الذره للمجره. هي دي المشكله. ويا اخي مفيش اقتناع. ليه؟ اصل بنتميز بالحنطه، اي الحنكه قوي. يعني شوف، طلبنا حنطه علشان يعني تبقى حته حته. يا اخي ابتلعنا ما يسمى قرآنيات من اول سيدنا زبير حتى نواة القرآن الكريم، مع مراعاة مرورا بالنانو القائم على سيدنا زنون، حتى تصل زي كفر التكوين الديكي الآل في مدار النجم سيدنا اينشتاين. دي يعني الموالي الحديثة المتجددة القرآنيات. لأن دي أوامر من صاحب الأمر عندما يلقي الأمر للسائل والمحروم. بس أنت افهم منين يودي على فين، وهتلاقي نفسك السائل والمحروم، وهتلاقي مثلث عظيم يوريك يعني الأولين والمؤدي إلى المورثين وشب لهم قال يعني علشان تعرف إن دي رسل جاية بعلم. يقول لك في جاذبية في لزم. اصل انا الرئيس ستاموني عمل لي اغنيه اف يا اف. فانا الاستاذ محمود عبد العزيز يعني ده راجل احترم، هو رأفت الهجان. يعني ده انت يا عمي ده امبراطوريه. فالموضوع بس احنا هنتكلم في اللي على قد. فسيدنا زبير بن عبد قال. فهنا بقى بتبدا بسيدنا زبير الذره اللي هو الواحد الزبر بقانون الزبر الى ان تصل للنواه سيدنا ذنون، وبعدين سيدنا ذا الكفل، بعد كده يحيى. اصل زبر قد ما طول والله قصر، مع مراعاه الوزن والابعاد لها نسبه وتناسب. اذا زادت ميل ارتفاع او منكبين او فلاط قصد سبلايط عرض منكبين تديك نسبه وتناسب بالمثلث. حاجه عجيبه. له فيلم في الفيلم بقانون ومواقيت معلومه ومبينه بعضنا لبعض نظرا. دي بقى الميزه بتاعت المثلث.
انك شوف تقوى الله هي الاساس، وتقوى الله الا تتعالى على الله، وفوق ذي كل علم عليم. صحيح بيستهجى لسه في الزبر علشان بينشأ زبر قطعة لسه بتنبت من الأرض من ذرة، هيتجاهد على ما كل ما يرتقي لل10 يوم بالظبط وقع. إيه ده؟ أي واحد يحتيزه ليه؟ أصله فيه هلال من فوق كده بيؤدي لإيه؟ لعملية تلاطم الرياح، بيدي إيه؟ ديمومة، حركة دائمة مع مراعاة اللا مرئي لواقع الرياح، بتثبت الالف ده ما تلاقيه لب زي المدنه كده رايح جاي قاعد يذكر ايه ده الحركه الكونيه. اذا ما لبتش تتسمى محجره وتبقى في منقاره، يبقى في هندسه هنا مش مظبوطه، ما ظبطش الظبط. عشان نعرف ندن، لما نيجي ندن كده ابقى عارف هي تتطوع ازاي. عشان في حاجه اسمها تنجو على المأذنة. تنجو على المأذنة، شوف المأذنة دي حاجة عجيبة. فيعني ده الوقفة فوق كده مع مشاهدة المثلث من فوق، سبحان من سخر لنا هذا الرقي والعلوم. فمهطة البدء من الزب أي القطع، حرف واحد يشكل لبنة للزوجين، أي محور ارتكاز لهذين الزوجين. أحرف قائمة على الأسماء حتى نعلم معنى الله تبدأ بالألف بلا همز، عشان ده عروض ودرك ما بتمر من سيدنا زبير الواحد، بيديهولك نواه قائمة على الزوجين، أحرف وأرقام. أرقام بتستوي الدرجة العالية الرفيعة، بتشكل محور ارتكاز نواة المنظومة الرقمية رقم 10. لأن كما شرحناه الله سبحانه وتعالى رقم 1 هو الفتح المبين، لأنه هو من يفتح وينشق هذا الكون العظيم حتى نرى ونسبح من صاحب هذا الفلق اللي بمقياس ذرة، وندرك إلى النانو ونعرج حتى الفن مدار الله. فهنا في خير كثير يكمن للأمم كافة مع مراعاة وضع الديمومة. وانت فاهم أنا بقول إيه؟ عشان أنا ماشي عيان نقاط مبين ومعلوم ابتليت بكل الأمراض اللي في الدنيا آخرها فيروس الديدان. يبقى سيدنا زبير القطع واحد سبب لتشكيل نواة تسمى ذنون إلى نعرف ذا الكفل بقى وصلنا ليحيى، لم نجعل من قبله سميا. انت سايبينك تختار، بس هننزل اسم يحيى ده علشان فيه هنا الزبر أي سيدنا زبير عليه الصلاة والسلام، لأن ذكر في القرآن في أنبياء ذكروا وفي أنبياء ما ذكروش، حتى ناخد بالأسباب ونبحث بالمثلث ولا نبخس حق هذه الأنبياء المنبئين بسيدنا. يبقى ازاي ننسى حد جاب سيرة سيدنا أجل الخلق وأنا قاعد بالميكروسكوب كده شايف رب الديانات جاي من بعيد على بعد 1433 سنة هجرية لسه هتيجي، و2012 وال13 هتفتح إن شاء الله 11 يوم ولسه هتيجي. ب 1433 و11 يوم و2012 ميلادي و11 يوم. وما تنساش ال11 لانك مش هتزيد عليهم، ما هي دي المشكله. لان الرقم ده بيشكل منظومه محور ارتكاز المنظومه الرقميه رقم 10، هتبدا من جديد تشكيل واحد ينتج نتوءات الذره. فيبقى سيدنا ذنون ادى سيدنا زبير ادى لسيدنا ذنون ودانا للكبد علشان نعرف الذره اللي بترتقي لنقاط الراء. الزلزال علشان زلزله، هنا في زوجين زلزله علشان يحيى، هيدينا اسم يحيى. فين اللهم اجعله خير؟ هو سيدنا يحيى عليه الصلاه والسلام. لم نجعل له من قبل سميا، لانه كده بالشكل ده معناته انه جاي من السماء منه مقلاد. مين اللي يحيى؟ نزل قانون الاحياء من خلال النبوءات وعلمه الانبياء وتورثوه الابناء واحنا فهنا يحيى حي ايه الحكايه؟ قال انا اطلع السوق اجيب الدابه. امال انا تعيب ايه؟ ايه اللي هنا هركبه وانا جاي مركوب ولا ايه؟
لا ده انت هنا الدنيا كلها لك سوس. لان الدنيا عيد وكل سنه وانتم طيبين وزعلان ان يعني في اعياد ما بتنقطعش مع مراعاه وضع الديمومه، يبقى كل يوم عندك عيد كده ورمضان، عيد ورمضان وشوال وذو الحجه وذو القعده علشان نعرف الزلزالات والزلزله وحام ميم حح رك عملت ايه، ميم دايره مغلقه اوه الذره مؤديه للمجره يبقى لا حركه بعد الزلزال هنا حميم يعني حميم يعني تلاقيها وادي في جهنم احنا فيه بمقياس مثلث الذره الى الدرك والى الاعلى، وفهمنا ايه الحكايه. فهنا في ابعاد بتشكل لنا مقاليد نغزو بيها الى ما شاء الله ومعروف مكانها بالظبط. يبقى راح جاب الدبة سيدنا يحيى، يبقى أدى أول واحد سيدنا زبير بدأت بالزين، يعني زبير ليه؟ لأنها الزبور قطع هينزل بحرف واحد بس نعرفه برضه. عملنا حرف يا عم أنت ألف ألف ما فيش أصله جازم. الجدع ده عنده ممسوس بالألف ألف ألف ألف. أنت احنا هنستهبل عليك علشان شوف هنفضل لحد ما يجي القرآن الكريم. شوف اللي شال ده كله برضه هنستقبل عليك ومصرين، بس تتأكد انك مش هتعدي من الالف علشان اعرفك انك مش تخش في اتنين. عشان تخش في اتنين تهيئ نفسك وتاخد دش كده قائم على مثلث، تنوي رفع الحدث تفتح بالمثلث. وفي الباطن يا ريت بتذكره على لسانك ده يعني علشان تفهم فين المرئي واللا مرئي ده 3 في 3 ده فتحت الميمنة والميسرة. الله أكبر هنفتح أهو بسم الله ما شاء الله تصلي ربك وانت سبحانه وتعالى. فأمروا بالسجود والنحر علشان احنا علشان من لازم ايه؟ فهنا الموضوع في تقوى الله بالقلب، اتقان العمل اي التفكير. عندما تفكر يبقى انت بتسال. تاني دار هيهديك الدار. يبقى اذا رفعنا قلنا الحدث ميمنه وميسره ادي اول الازواج. هنطلع على فين؟ على المثلث. يبقى ده النشأة الاولى اول الازواج وكنتم ازواجا ثلاثه الى السين عشان اوريك النشأة في الوضوء اللي انت بتفتح به 5 مرات في اليوم ومش واخد بالك ان صلاتك يا دوبك مش واخد بالك انت ما بداتش في اول حاجه. ان في هنا عندك مشاكل بتلاقي نفسك بتسبح بحمده يعني ده حاجه عظيمه. فهنا ادى اول الازواج كنتم ازواجا ثلاثه. طب فين الثلاثه؟ ادى الازواج ادى 3 وادى 3. طب استهبلنا ايه الازواج؟ ايه دخلنا 2 في 3؟ لا لا لا. طب هنخش على فين؟ ادى 3 رقم 1 وادى 3 رقم 2 يديك 6 الازواج. وادى الوجه كان ممكن جالك الشعر والدقن قصدي شعر والدقن. بس هنا في فصل علشان اللي انت فكرت فيه ده ايوه هو ده اول الازواج اللي نواتهم المثلث. ادي اول 3 ما خدتش بالك خد رقم 2 يبقى ادى الفتح الشفع والوتر وليال عاشر. ونضرب الشفع والوتر. الشفع زوجين والوتر سبحانه في ملكه جل في علاه الى ان نرى خلف هذا الساتر وليال عاشر. تضرب ال3 في 10 يدوك ال30 على طول. نواة الشفع تعرف معنى القسم والشفع والوتر وليال عاشر. تضرب الشفع والوتر 3 في الليالي العاشر يديك مقتك ال30 يوم الهلال اللي بيظهر لك ده وقاعد يشغلك والشمس العام ومواقيت. فالعيد فيه نور لمن ينظر إلى السماء بقلبه.
كل الأعوام عنده بخير في عالم المثلث القائم على نور، شرحه لا ينتهي له بداية، والجميع ينطلق من خلال هذه البداية المؤدية إلى اللانهاية، نقاط مبين ومعلوم لأعلى ولأسفل عروج ودرك. علشان كده بنتعلم العروج والدرك من خلال مقالات كتير قوي وفي أنفسكم قوي، فعلشان نعرف إن يعني وصلنا الأول الأزواج. هو الخالق أهو الأول الأزواج دلنا كيفية الوضوء ورفع الحدث بقرآنيات نزلنا من أول الذرة عصات وما زالت، عشان كده كنا نعيش تمام. أول الأزواج 1 2 3 يساوي 5. أدى ال5 فروض مكونات الأرض مستخلصات مثلث بدين رفع ذرة النار يديك ماء نار هواء تراب حديد. ال5 6 النشأة ال6 كنتم أزواج مثلثين بقى هم هنعرف. احنا شفنا الأزواج ال3 وعرفنا تنوعهم بالأرقام، بس أنا أدخلك من خلال مقلادك أنت من خلال الوضوء حتى يعني نشوف هل أنا مما يحسنون الوضوء أو بإيه بنقر نقر غراب حتى في الوضوء. ما هو إذا صليت قعدت في الأرض تريليون سنة ساجد مانيش عارف في إيه لحد ما أقوم ما في رافع أصله، لكن أعرف أنا بقول إيه يبقى ما بقاش صلاة غراب، ده صلاة نس. نقر هي الصدى ومقلاع وبراك كله نسب وتناسب. أصل مشكلته كان مستني الفكر وده اللي طير شعر راسه.